يا خو. الحاجة الاولى اللي غلطت فيها يا رشيد نكاز، كذبت على الشعب، خنت الامانه. الناس حبوك، الناس داروا فيك ثقه، تكذب عليهم. والله ما تحشم، اقسم بالله العظيم ما تحشم. هذه هي تحب بلادك، تحب ولاد بلادك، تحب باش تكذب. صارح خطره الاولى، صارح، اعطينا وانت كيف عامل، كيفاش جيت، وش راك حاب، حنا ندعموك. بصح راك كذبت على الشعب، والله ما تحشم. شتو يا السياسيين ولينا اضحوكه. شفتوك راهم يتقاعدوا بينا، شتو التمسخير. انتخابات رئاسيه رجعتوها مهزله. ربي يهديكم، تقيوا الله في نفسكم. النعاس طيرتوه لنا، النعاس راكم حابين هادوكا، حابينها ولاد الناس راهم برا، لا قدر الله كش ما يصرى، حابين بلادنا هكذا تولي. ربي يهديك يا رشيد. هذه هي الثقة تاع الشعب، هذه هي الثقة تاع الشعب. خنت الثقة، جايحين حنا بهالل، عن بالك بهالل. تقي الله في نفسك، ربي يهديك، ربي يهديك. مهزلة رانا فيها، دايرها لعبة الرئاسيات هذه. راح تحكم أمة كي تكذب عليهم في ال début، وش معناتها؟ بديتها بالحيلة راح تكملها بالحيلة. سمحنا، شعب مغلوب على أمره، اللي يجي أدينا، اللي يجي سرقنا، اللي يجي يحقرنا، اللي يجي يدلنا، اللي يجي يدينا الهوية. سرقوا لنا الهوية الجزائرية، سرقوا لنا الهوية تاع نوفمبر تاع الرجال، سرقوا لنا الهوية تاع والدينا. اتقيوا الله في نفسكم. شبيك هكذا رشيد؟ جايح انتايا، انت انسان جايح، وعلى بالي وش راني نهضر. ولا حبيت نلاقيك نلاقيك، حبيت نقصر معاك برك، نشوفك كيفاش تخمم، كيفاش تحب ولاد بلادك. هذا هو التضامن، هذه هي الأخوة، هذه هي اليد في اليد باش نحاربوا الفساد. هذا هو الصفا مع الشعب. شعب مغلوب على أمره، ما تزيدلوش همك، ما تتقاعدش به، ما تكذبش عليه. والله ما تحشم، والله ما تحشم. التبهديله كاع اللي صرات، تبهديله كاع اللي صرات. الشعب جاليك شقى، بات برا، خسر بالك خدمته، خسر دراهمو، بالك خلى ولادو وحدهم، risqua في الطريق باش يجيبوك، وتظهر جايب انا خطه B. راك تتقاعد بينا. وقت هتلر رحنا الحرب العالمية الثانيه، ما كاش اللي يمس هاد البلاد. ديروا بالكم، جميع واحد حاب يخرب البلاد، ولا حبيتوا تدوني للحبس تدوني، قسما بربي العظيم حنا شعب مع بلادنا، وما كاش اللي يخربها، وما كاش اللي يدير العنف، وما كاش اللي سيء بلادنا على دمنا. تاقي الله في نفسك. والله مع بالك قلقتني يا اخو، jamais هدرت هكذا، و jamais تكيفت قدام الناس، و jamais سهرت لهذا الوقت. ربي يهديك، والله ما تحشم، والله ما فيك ريحة الرجلة. نقول لك واحد الحاجة، عندما يكون السيف، لا خير في أمة يكون السيف في يد جبنائها، والقلم في يد منافقيها، والمال في يد لصوصها. ربي يهديكم، هكذا لحقتوا تزاير، هكذا لحقتوا تزاير. والله ما تستاهلوها، والله ما تستاهلوا شبر منها تندفنوا فيه. جاي انا داير خطه B، وش بيك ما تحشمش انت؟ ما تحشمش. غريت الناس، شقيت الناس، داروا فيك الثقه، داروا فيك الامل، باش تظهر كذاب. وين راكم السياسيين؟ هذه هي النخبة السياسيه، تبهديله معمره من 62 وانتم ديروا في السياسة وراكم وزاره. يا سيدي معليش، وراهم الوزارة الشرفاء؟ وراهم السياسيين النخبة الشرفاء؟ وراهم الشيوخه؟ وراهم الناس الفاهمين؟ وراهم العلماء؟ وين راكم؟ راكم غايبين ولا حتى تطفر؟ كي تطفر رانا شاهدين عليكم باللي خنتوا هاد الشعب، خنتوا الامانه، خنتوا امانه الشهادة حبيتوها. ولادكم انتم راكم راقدين عندكم ولا راهم في الغربه. خاوتنا اللي راهم برا دوكا، كي الشرطه، كي الجيش، كي الشعب، يا حنا خاوه خاوه، وعمرنا ما نضروا بعضنا، ونحبوا بلادنا، ونحبوا الجيش ديالنا والشرطة ديالنا والدرك ديالنا، parce que هدايا عنده مهام يحمي البلاد ويحمي ولاد البلاد. اتقي الله، ما تحشمش رشيد. يا رشيد نكاز ما تحشمش، اعطيني عقلك سمانه نخمم به يا خو، ولا اروح قصر معانا، انا حاب نحكي معاك برك. هذا ما كان، هذا المهزلة اللي درتها، خرجت فرشه، انت فرشه، انت فرشه وعندك هضره. انا وليد بوزريعه نسكن في Alger Centre، والله ما تحشم، والله ما تحشم. كنا دايرين فيك الثقة. هاو خونا عدلان ملاح قضيه قال لك يا ودي ال passé passé، ودوك راني فيها والحمد لله راجل و les hommes. بصح واش بيك انت؟ هاد القوالب قاعدتك باش تجيب لي mécanicien، و mécanicien يحكم البلاد. واش راح يدير البلاد؟ يجيب لها les radiateurs ولا يعاود لها les cardans؟ اتقي الله في نفسك، درتونا مهزله. ديروا بالكم بلي حنا مساغر، عندنا والدينا، عندنا نسانا، عندنا ولادنا، راكم تبهدلوا فينا. حنا رجال نخرجوا من ديارنا ما نقدروا نديروا والو لبلادنا. والله ما تحشموها، اقسم بالله العظيم غير يشهد عليكم التاريخ باللي نتوما نخبة سياسية خائنة جبانه. ربي يهديكم. رشيد غير روح بعدنا خويا العزيز، هذه بلادك على كل حال، حنا ما نضدو، ما رانيش ضدك، بصح ضد التبهديله اللي درتها والكذب. انت شوف الناس تقلقت عليك، ما حبتش عليك، خافت عليك، تزيد تستعرف. مهزله انت، clown انت، اقسم بالله العظيم غير مستر بين تاع الجزائر. مستر بين مات بصح جا واحد للجزائر. ربي يهديك، عن بالك رئاسة، عن بالك تقود هذه الأمة هكذاك. ربي يهديك، على بها ضعنا، على بها ما كاش الكفاءات، كاينة سلطة تنفيذية. عن بالكم أنا داهم خاوتنا اللي راهم برا دوكا، كي الجيش كي عن بالك من داك نتلاقى بكوامن عيانين موتى، الشعب عيان كاره حياته. علاش ديروا هكذايا؟ خاوتنا بالك ويعفسوها لكم، هادو كاع des scénarios هما صنعوهم. اقعدوا سلميين، اقعدوا خاوة خاوة، اقعدوا اليد في اليد، الغني يعاون الفقير، اتناصحوا. من انت يا رشيد كلمتي الاخر راني نقولها لك، انت انسان vrai فرشه. شوف كنت بالك ماشي معاك، بصح عجبتني parce que دخلت المحبة للشعب، دخلت لهم واحد روح، واحد الامل صغير كانوا دايرينه فيك. finalement خرجت فرشه يخو. normalement على بالك هدايا راك رخصت روحك على كل حال. ربي يهديك، الشعب هذا مسكين ومغلوب على امره. اقسم بالله العظيم متنا بالماء، غرقنا في البحر، بالطاعون، بالكوليرا. وش بيكم هكذايا؟ عفونا عفونا عفونا. ربي يهديك يا رشيد يا الكذاب، حبيت تقود بلاد ب crémaillère. حاشا les mécaniciens واحتراماتي ليهم، بصح كل واحد في ال poste تاعو. انت mécanicien تخدم mécanicien، انت طبيب تخدم طبيب، وشنو خدمها بقلبك، ما تخونش. ماشي يقول لك عاود لي crémaillère تسوديها له، ماشي السيد مريض بمرض الفلاني تعييه. ربي يهديك، هذا واش نقول لك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله يرحم شهداءنا الابرار، ولو كان راهم عايشين تبهديله علينا. احنا على بالك احنا الجيل تاع الثمانينات سوفرينا، زدنا في الفقر وكبرنا في الارهاب.